إلهي ها أنا ذا أتملص من إغراءات الخطايا، أزيح أسمالا ثقيلة عن كاهل مهجتي، وعلى غفلة يتجرأ في هذا الإنسان، يدس في جيوب الروح يداه فتتململ الذنوب، يتمزق الثوب الطاهر، يتغلغل الشيطان، تسبقني روحي فألهث خلفها للحرم الشريف، غير مكترثة بي ترتق جروحها بخيط التوبة، يصرخ الجرح أستغفر الله. يشدني الخشوع في غمرة تعبدي، أطمئن الروح أستسمحها من جديد، ضمة عميقة أظللها بفيء سلامي، ثم الخطيبة هي على منبر الضمير، يرفع ستار الجفون عنها مياسة على مسرح العيون، وشمس البصيرة عقمت ثوبها فتلألأت بالبراءة، ويلوح الأمان من بعيد عند الكعبة المشرفة، والأوشاب شتى يتضرعون هناك، يطوفون ويبكون، والمقل مرفوعة نحو السماء، حيث النجوم نثرت على عباءة الظلام، والمؤمنون أولئك الذين لا يزالون من جبين الشمس المتصبب يتعرقون تعبدا واستغفارا وبكاء، إنما يكنسون برموشهم المضيئة الثريا دموعا على ضفاف الجفون. إلى هناك حزمت حقائبي، ملأتها والاستبشار يهديني، سيئات كدستها على أكتاف عمري في سوالف ماض ملون، أودعتها ما تلقفته من ضميري، كلمات لم أودعها ميزان حلمي، قرارات تزحلقت مع تهوري، وساعات أتلفتها من حياتي بلا طائل في مباريات الزمن الضائع، كذلك وتلقفت نزق الشباب، كلهم زرعتهم في عرفات، وزرعت رجائي لتكون استجابة في يوم الحصاد، على جانح حسناتي يا رب أرتقي، تصيبني هفواتي فأهوي في ندحة المنجى والغفران، قطرة قطرة يهتن دمعي، ذنبا ذنبا وعفوا فعفوا أسمو أناجيك إلهي، عدت وها أنا ذا عبدك التقي الحبيب، أتهجد شكرا جزيلا، أرجم الشيطان باسمك واثقا، وأستغيثك رب